Okay, let's go. يا ملك يا ما تسلميش عليا، مانيش contre انا وياك ماما يا كلام. قسما بالله العظيم ما قديت، نقسم لك بالله اللي هو ربي ما قديت. اش ما قديت؟ ما قديتش، يعني نحصري واحد راه يجي فيه. اكتب لي تشوف numéro ك هنا. numéro يا اه. ما تحركش الطيب راها. انا ثاني كنعود نحفف، ما تحركليش راسك خلاص. जाएगी। वीर जी, वीर जी, मुझे जानना है कि जमीन कब आएगी? अगले एपिसोड में गोभी। तो क्या तब तक हम गिरते ही रहेंगे? शो करके ऑलरेडी इतना गिर चुके हैं। يا رب غلط، يا ربي عادي ماشي، ما تفهمش. اروح تنقي برضه، ما تفهمش. روح خرج 20,000 كلها، اشري وحدة إزم والباقي كاوكاو. الدنيا فانية، تخيل تموت وانت قاعدة في قلبك، ها؟ ولا شو عمرك الدراهم يروحوا ويجوا. السيد هذا راه في ولاية رينغزام، بعيد على أنجيب 2130 كيلومتر، راك في بعيد الشر. يخدموا الطريق ما ولوش لديارهم. أقرب نقطة ليك هي سمادروك، طريق السيار، طريق السد اللي تدي ما ترد، ما تجي توصل للبحر يدخل الشتاء. راك في باقي ولايات الوطن، راك في الانتاجيتية، آخر المطاف، المعنى الحقيقي تاع في الدنيا. هنا تفهم بلي عين قزام ما تتمنى لكش طريق السلامة. هنا وين كان يونتريني جوكو تاع دراغون بول، تهبط الجنوب افريقيا يسقى منك خير، راك في الى اخره. المجال مفتوح، تعرف اخر الدنيا خو راك موراها. كيف تتكل على خالك في العسكر الماف مازالوا اكحل ما استكشفوش. الا نسيت وليدك في الطريق غير نساه وجيب واحد اخر، راك في بيت توفيق تاع السوجي. صيفيطة زرقاء. يا ربي ترحمه وتغفر لي يا ربي. تزور لك الجر. الدجاجة بلدية وقيل. اه لا، كيذبحوا البلدي. مرحبا بك. وطارق. مرحبا بك عدو الحيات. صاحب اخويا. ها. مصاحب شق. اه مصح. فين صحيبتك؟ ها. فين صحيبتك؟ في دارو، في ناس. وراه مع صحيبه، ينعلك الوالدين ما قدرت يقتل الدريات شق، تعالى. زامل فيه اللوش غارق في دمو طايح خليه كانو ساس، ما نحلبوش ندف ندف منو تحفف حنين مشنف تعشق لو كف وانت تعرش جاج مجيب فرخة يتهز بيه واقف كي تشوف لاكانو تخلص صرفها كيما انت تعرف يا ربك تتنك راني. خمسة واحد زوج. السخانة كاع، واحد زوج. يا ربي يا ربي، numéro secret، numéro secret، شحال؟ 9 7 4 2. يا وليدي. 4 2. هي هي. 6 93. يا شفتو. شحال؟ جبتو. شحال؟ 9 63. وريتو شحال؟ جبتو. 9 6 6 6. ورا 6. 6 93. والله. 6 يا الحمار، وين جبته؟ زاكي ما عرفتش تقرا ولا شنو؟ 6 يا خو، جبت 6 في الباك. درتو arabe، درتو arabe، ما جبتوش. هاو تشوف. لا لا، خرجت quarantaine. والله ما سمعت. واحد ما باسني، واحد ما عنقني، واحد ما داني وراء الكواليس. يا زبي. وراك وراك، ارواح، اني هنا في 13 Porte Djebel، راني نستنى فيك، هاني هنا نستنى فيك، ارواح، راني نستنى فيك.